مشاهدينا الكرام، نسمع قصيدة المتسابق محمد الزبيدي يحمل تسلسل 416. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عليكم السلام. اهلا، اسم حضرتك؟ محمد الزبيدي. اهلا وسهلا بك يا أهلا محمد. أستاذ، ربي يخليك. شلونك محمد؟ الحمد لله والشكر. محمد، ايش قد صار لك تكتب؟ 7 سنوات. مبين من وقفتك واطلالتك انك يخليك. عندك خبره ربي بالشعر. يخليك. ربي يخليك. نتمنى ان تكون هاي الثقة اللي جاي نشوفها ان شاء الله. موجودة بالقصيدة. ان شاء الله. تفضل. قلبي على الوطن يألمني كل يوم، ويصل بي الألم لأطراف راسي. الفتك بينا مرض يتسمى دولار، وثان أكبر مرض عندنا الكراسي. أريد من السياسي ياكل هموم، ومع هذا الشعب يشرب مآسي. أريد أن أبي يصير الكل الأيتام، وأريد أن خيمة يصبح فوق ناسي. الله. احسنت. كنت أتمنى ترجع وارجع لها، ورجعت لي بحمل ما تشيل الجبال. تتطلق ردت تترمل يكون، وعيد لها العشق وراحة البال. رجعت لي بقلب خانقت الهموم، وعلى الحال انا عاين يقتل الحال. مدري ابكي ابتسم وبحالي حيران، مدري ارسم عشق لو ارسم امال. رجعت لي بنفس درب المشت بيه، رجعت لي بقلب نبضاته موال. نبضات القلب دا تصيح مشتاق شوقه للجنوب الاهل الشمال. وقلب انطيها لو تعبت من الشوق، يساعدها بعشقنا يصير حمال. وانطر ويحتي لو تطلب الروح، سهلة بهاي ابد ما عندي اشكال. شرط ترد وحدها لذيك الايام، وانا فارس حلمها وانا خيال. ورجعت لي صدق، بس رجعت شلون؟ رجعت لرملة وياها اطفال.